سلام كميت تصنحو تختاتل تنفتوتن رارا ميديا وانا ونموياون ميزانون تحسوتات زعلت حيزنا قريبنا لنا channelنا لايك شير سبسكرايب بمقبار وانا ومعوالثات رارا ميديا يكتاتلونا بزرزرو مابيلنا أب زوبا معرابة تجري أبزغنيات زجبر زلو منقصقاس نحق منقستن سممعنات بريتوريان زت صعبا كبابي وسلام نمرققات زت فترة تسفانا بحدقا زتو منقصقاس يكايد كام زلو تفليتو أب زوبا معرابة تجري بحيلتا تمحرا أنصاري حزلو منقصقاس أمتا كام زت قلب زملختا بكابيني جزيوم محدار تجري قلت أوعيت قريب لهم وعلى بريتوريا تفتع منتهم إن لحلحي خيد مهلاو زقلت كابيني جزيوم محدار تجري هزبن تجرين جزيوم محدار ونتخاصحت قديات بأزيل علت نقاقة بمحز ببقوانو نزفت أمو بزحات بدلات تتأميمنا بمسارة تسمم عنات وحو السلام كالرقاقات أبتتبيت كام زركب أتحساسيبو نسمم عنات بريتوريا كافت حقا منقستاولو علاونات كالرقاقات زتمزابلن ستسددن حزبي كاملس سلام من دحننة حزبي كحلو حويتن داقمه هنسة تجراي كالرقاقات نابسرو استمرت منقستي كستقاقر بمحساب دما بمسارة تسمم عنات بريتوريا ستايشا جزيوم محدار تجراي نوغون بمقداف بقلباب مملاست مزابلتي أبزوبا معراب تجراي أبزغنيا استقبار زلو منقصقاس نحقا منقستن سممعنات بريتوريان زد صعبا كبابيا وسلام نمرققاس فترة تسفانا بحدقا زئتو مخانوم فتوم تقبالنات كام زيبلو جزياوي من محدار تجراي أفليتو اتقول في حتو حزب تجراي كان تلقو جزيوم محدار تجراي زخون أجندا نزيوم أقليل كاز فتسام كام زي كونك فلاتي قبا زبلا اتمقلت ون استمزابلن زتسددن حزب تجراي بمسارة سممعنات بريتوريا وحسن قولو علاونتو تخبيرلو ناب مربتو كمل السخقل من أكايدان نخهلو الزقل بمسارة سممعنات بريتوريا حبرا وركب نخقبر كابيني جزيوم محدار تجراي دما قلتي تاوعيت أقربو كابل الزبن كنوع مردد عن وطاي كالما مارت ازغفقت افقاتن قداتن زسعب مخانو قلت ازغابر اكوات خونم استمزابلن سسددن حزبي مسلو كخبرلو دحننتو تحليو ناب مربتو كملس كاب مقبار وطاقن كالق شرحن تقبالناتن كام زيبل ايو أفليتو بفلاي دما حبرت أفريقيا زملكتهم علم لخو تكالات محبر السب علم قبل لحزب تجراي أقاط مزلو تسقمن زنصلالون حدقا بمسر سممعنات بريتوريا علم لخونا هقراون حقتا السب أو مسلات نمفتح حلافنتهم كفتصمو تصويعلو أبز سمون زي تدقاقمت مقلتات زوهبو زلو خوينهم حزبا ويان حرنت تجراي وننتخونا بتماساس هالدما قدم معالتاتا بيلو نزاربا قدما يمنستر أبي أحمد دما قبر ملسيه بلو يو منقس فيدرال كنت زدلخ قويك علن قزعتنا أي ملسان زبلونا نقفيتاون هيبو زمدنا مسد تجراين إرتران كجلس زتصنحة قدماي منستر أبي أحمد ون عزراربي معبالتات زتصنحون تخونم بفلاي أبا بايتو تهجر قريبو بصحابو مجلت دما كرخر زعباتات نيروم زمدنا جوجل هجدفن بلتقنان زبخنا ناب قدام كوت زجبر قداي مسحو حات استفر موعلم قرات تابو بريتوريا مخان يو أفليتو قداي ودب عسبون انتخنا لو متصبح زكنا ونقداي بزبل تسفا نجوجل هجدف نلمن ناب إرتران ملالس نيرنا زبلة قدماي منستر أبي أحمد وعلى بريتوريا أبز تفرملو جزيات كن جوجل هجدفتو سنة قنوع كم زي كونه دو كبل كم زلوا بمنستر دما تجراين ود بحوحات تتقاليلهم كيتفقوا أبز زوبا سلام يلن زبل مرقت كم زلوا تسأليهم نازبلة بمخانم جوجل هجدف بقداي ودب عسب مس إثيوبيا زنبرو سممعات بوعلى بريتوريا كم زبك عدما أبي أحمد ونحشو خلو بريزيدنت إسحاق أفورق ونابور حلقاتنا كتشن إسران سلستن أبز نبروك على محتات بريتوريان ود بحوحات مدحان بدفيت أمريكا استجبره مخانون قالت نيرو أبتو علات زلوا مزي عقبنت أميتو من باروز الذكرن تخون بريتوريا بأمريكا زتوت أنا ناي مخلاف تاكتيك مخان بمتقاس وجل هقدف سلف بلتقنا بزوصر سكمتي كم زي تحقو ساخت مقتون تاني حايا قداي مبتاخز مدنهم بريتوريا مخانو أبي أحمد زقلت وعلى بريتوريا نتبل فنت تأمر طور مسراويت فيدرال بمخاننا بتجراي زعتو قبل على حزب تجراي بزو حقا بنات كوينات صفت تمام وجل هقدفون كابوليتيكا إثيوبيا بوقعي زب
ዘባረረ ልዕሊ ፍርቂ ሚሊዮን ህዝቢ ንዝህለ ቀደማዊ ኩናት መኸተምታ ዝነበረ ውዕል ብምዃኑ ንህዝብታት ኢትዮጵያ ማሕበረሰብ ዓለም ዓብይ እፎይታ እውን ፈጢሩ እዩ ነታ ዝተረኸበት ዕድል ተጠቂሙ ኩሉ ዓይነት ገበናት ንምፍጻም ዝወፈረ መንግስቲ ኤርትራ ድማ ከቢድ ውርደትን ተነጽሩን ብምንባሩ ብምቁንጻፉ ድማ ግዜ ከይወሰደ አንጻር ኢትዮጵያ ክሰርሕ ዕጥዋት ክድግፍ ምጅማሩ ዝፍለጥ ብምዃኑ ኢትዮጵያ ብጉዳይ ኣፍደገ ባሕሪ እተልዕሎ ዘላ ሕቶ ናይ ኩናት ስጋት እውን ካብ ተግባራት ትጉጅለ ዝነቅል ምዃኑ እዩ ዝሕበር ዘሎ አብይ አሕመድ ኣብ መግለጺኡ ጥይት ካብ ምቅብባል ተቆጠቡ ሃገር ኩኑ ነብስኩም ከኣሉ ናብ ጎረባብት ሃገራት ጥይት ምቅብባል ጽቡቕ ኣይኮነን ዝብል መጠንቀቕ ተሕሊፉ ዝነበረ እንትኸውን ዘይሕጋዊ ምስግጋር ደቂ ሰባት ዘይሕጋዊ ንግድን ክተርፉን ሓቢሩ እዩ ዝተሰርዐ ብርምብታን ኣብ ኣሜሪካ ኮፍ ኢልኩም ትገብርዎ ዘለኹም ንግዲ ጸሊም ዕዳጋ ደው ኣቢሉ ዝብል መጠንቀቕታ ዝለኣኸ አብይ አሕመድ ከም ጎረባብቲ ንተሓላለ ይግባእ ክብል ድማ ንህግደፍ እውን ምሕፀን ተወሪቡ በርግጥ ህግደፍ ኣብቲ ሃገር ዝገብሩ ዘሎ ምትኹታኽ ደው እንተቢሉ ሕዚ እውን ከም ዝሓለፈ ኣስመራ ናይ ምኻድ ድሌት ከም ዘለዎ ዝገለጸ አብይ አሕመድ ብውዕሊ ፕሪቶሪያ ካብ ፖለቲካ ኢትዮጵያ ተሰጉዩ ኣብ ኩራ ብምእታው ብልጽግና ካብ ስልጣን ዝውገደሉ መንገድታት ንምሕጻር ንኹሎም ናይ ኢትዮጵያ ዕጡቃት ሓይልታት ኣብ ምድጋፍ ዝርከብ ጉጅለ ህግደፍ ኢትዮጵያ ባሕሪ ኤርትራ ናይ ምውራር ድሌት ኣለዋ ዝብል ኣጀንዳ ኣቐሚጡ ገበናቱ ክሽፍን ዝቃለስ ምዃኑ እውን አብይ አሕመድ ከይጠቀሰ ሓለፈን ኣብ ፖለቲካ ኢትዮጵያ ቁልዑ ምትእታው ብምግባር መንግስቲ ሃገር ንምርባሽ ዝገብሮ ዘሎ ምትኹታኽ ድማ ከም ምኽንያት እውን ኣቐሚጡሎም መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ቀረባ ግዜያት ናብ ውድብ ሕብራት ሃገራት ኣብ ዝጸሓፎ ደብዳቤ ጉጅለ ህግደፍ ምስ ውድብ ሕወሓት ብምዃን ንዕጡቃት ፋኖ ናይ ክልል ኣምሓራ ሓገዝ ይገብር ምህላው ከሲስ ምንባር እውን ዝዝከር እዩ ኮይኑ ግን እቲ ዕጡቃት ፋኖ ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ዝምዕብልን ወታደራዊ ስንቂ ዘቐብል ዘሎ ጉጅለ ድማ ንዝቐረበሉ ክስታት ክነጽጎን ዝኽሕዶ ምህላው ድማ ዝፍለጥ እዩ ሕወሓት ኣብዚ ዛዕባ ጠሚታ ዝኾነ ዝሃበቶ መግለጽታት ዘየለ እንትኸውን ንዝኾኑ ኣካላት ሰላማዊ ርክባት ክንገብሪና ግዝኣትና ንምምላስ እውን ዓበይቲ ዕዙዛት ምንቅስቓስ ክነካይድ ኢና ምባላ ድማ ኣስሚራትሉ እያ